رسالة جديدة. الحمد لله في رسالة جديدة انه في اعمار لسوريا من قلب المحبة، من قلب الخير، سوريا للحب وللاحترام. والله هاي البلد تستحق هذا الشيء. ان شاء الله هذا تكون الخبر، وان شاء الله عن قريب رح يعلنوا لهالناس المدمرة منازلة، لسه ما رجعت لهلا، لساتها مهجرة بالخيام، لساتها ما هي متعلقة بأي شيء. ويا جماعة الخير والله دمار جدا شامل. هذا الشيء متضح قدامكم أمام الجميع، أمام الدول، أمام كل الكون، إنه سوريا تدمرت، سوريا تحطمت، كل شيء ما تعنيه، والحمد لله عم تنبنى من جديد. رح هذا الشيء يرجع للشعب، رح الشعب يرجع له حقه اللي كان ضايع لمدة 14 سنة بالحرب، وضمن الحرب، وأمام الحرب، وخلف الحرب كمان، كان الشعب ضايع حقه جدا. وإن شاء الله الشعب منتصر، الحمد لله انتصرنا، وبعون من الله، بعون من هالناس، من المجاهدين، من كل شيء شخص ساهم بالنصر لسوريا. شكرا للقائمين بهيك أعمال، شكرا، الله يجزيكم الخير، لأن سوريا بحاجة هيك أمر. سوريا لساتها عم تنتظر ومتعلقة بهيك أمور، لأن الناس لسه منازلها مدمرة. يا جماعة الخير، تحياتنا للجميع، والله يقوي هالناس كلها ببلدها، ترجع الخير والمحبة بقلوب الناس. وكل شيء أخ حاب يشاهدنا يحط like ومتابعة، وحياكم الله جميعا.